بعدين تعرف. ولك انت ايش تحكي؟ هي بيا حال؟ بحالك؟ هي بحال املاكي واملاكي، ما تدري الملك لله وحده. اخ هاي لو بيدي لصبحها بشتله وامسيها بشتله. قاعك دير بالك عليها، اش ما تحرسها وترعاها وتستثمرها تعطيك الخير الك ولربعك. تفضل. بس لا هم احترق المخزن. لا شيء يومية، بس ما له خلق، شوي تعبان، ما عندي مزاج، ضايج، مقهور، فمن رخصتك انام لي شوية. معقولة وحيده خلتني ببالها؟ شلون؟ وين شافتني؟ هي توها مطلقه وماخذه عده. هاي سالفة ما تدش بعقلي. يلا يسلم علي راس تحيني. يا اخي انا هذا الزلمة ما ارتاح، احسه كدمه على قلبي. ليش؟ ترى جمال خوش ولد. على نفسه. لا صدق، ترى جمال كلش خوش ولد، بس الظاهر صاير بينك وبينه شيء. يعني شنو؟ يعني لو صار بيناتكم حكاية، لو متزعلين على موضوع. ها؟ ايه انا وياه ما نتراهم ابد. اسميران جيت من خطيبة ابوي؟ ولك شنو شهارتنا تحكي قبل القبال؟ يجوز المرأة ما تريدني ما ترضى بي، حسن غير خلينا نفتهم شنو السالفة. لا ابويا المرأة راضية، بس هي شنو هي جاية تناطر العدة مالتها ايش وقت تخلص حتى نمشي عليه. ايش وقت تخلص؟ ولك انا ما غاثني راضي، وداعتك راضي ما غاثني الا هاي الصفيرة. يا يابا يا ابويا هيك قوات عين وصلافه ما شايفه بكل حياتي. ولا تغثين نفسك ولا تنقهرين، لا صبو ولا عشرة مثلها يوصل للتراب اللي تمشين عنه. امشي قلعي من قدامي لا اضربك شي هنا. اللي يطالب بحلاله وحقه يضربونه طلقه. ها يا شيخ راضي كأنك مشتهيها يا مطير. وين شيخنا وين؟ تحب المسلسلات والبرامج العراقية؟ دوس subscribe وخليك ويانا.